مرحبا بكم أصدقائي في قناة أخبار الكرة، حيث المتعة والإثارة لا تتوقف. اليوم نحن على موعد مع واحدة من أقوى مباريات كرة القدم في العالم. نعم، إنه كلاسيكو الأرض. ريال مدريد يواجه برشلونة في نهائي كأس ملك إسبانيا 2025، مباراة ينتظرها الملايين بكل شغف ولهفة. متى ستقام المباراة؟ تقام المباراة اليوم السبت 26 من أبريل 2025 على أرضية ملعب لا كارتوخا بمدينة إشبيلية الإسبانية، وتنطلق صافرة البداية في تمام الساعة 11 مساء بتوقيت المغرب وتونس والجزائر الواحدة بعد منتصف الليل بتوقيت السعودية ومصر. القنوات الناقلة. الحقوق الحصرية لبث النهائي تمتلكها قنوات SSC الرياضية السعودية، وستنقل المباراة عبر SSC 5 HD SSC Extra 3 HD مع تغطية استثنائية ومحللين كبار. وسيكون معكم في التعليق فهد العتيبي على SSC 5 وفارس عوض عبر SSC Extra 3. ماذا عن أجواء المباراة؟ ريال مدريد يدخل المباراة بروح عالية بعد تألقه هذا الموسم في الدوري ودور الأبطال. يقود الهجوم الملكي النجم الفرنسي كيليان مبابي الذي يسعى لحصد أول لقب كبير له بقميص الريال. أما برشلونة فيعيش فترة انتعاش مذهلة بقيادة البولندي روبرت ليفاندوفسكي، مع مجموعة من اللاعبين الشباب الذين أعادوا للباريسان بريقه المعتاد. مدرب ريال مدريد كارلو أنشيلوتي وعد الجماهير بتقديم مباراة كبيرة، بينما مدرب برشلونة حذرا من خطورة المرتدات المدريدية، مؤكدا أن البارسا سيهاجم من البداية ولن يركن للدفاع. أبرز الغيابات من جانب ريال مدريد، بعض الشكوك تحوم حول مشاركة فينيسيوس جونيور بسبب إصابة طفيفة. من جانب برشلونة تأكد غياب بيدري للإصابة، مما قد يؤثر على خط الوسط الكتالوني. ترقب عالمي. الملاعب ستكون ممتلئة، والملايين سيجلسون أمام شاشات التلفاز لمتابعة هذا الصدام التاريخي الذي لا يعترف بالمنطق أو الفوارق الفنية. والآن مفاجأة. أنا شخصيا أرى أن برشلونة سيكون قادرا هذه المرة على التغلب على ريال مدريد وخطف لقب كأس الملك. أكيد مشجعي ريال مدريد مش هيعجبهم الكلام ده، لكن هذه مجرد وجهة نظر، وأنتم شاركونا رأيكم. من ترشح للفوز، ريال مدريد أم برشلونة؟ ولماذا؟ اكتبوا لنا في التعليقات ودافعوا عن فريقكم بكل قوة. ولا تنسوا دعمنا بالاشتراك في قناتنا أخبار الكرة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد عن الكلاسيكو وأقوى مباريات كرة القدم العالمية. نراكم في التعليقات. المعركة بدأت.